بهاي اللحظة أنا محتاجة إلك أكثر من أي وقت، وأنت قاعد عم تدافع عنا، عنا لهي. ميسون بس. معك حق، ليش لحتى تهتم فيني؟ خلص روح وكون معها، بس رح أعمل شغلة وحدة، أنا رح روح من هون، رح روح أقتل حالي مشان ترتاحوا. ماشي، وقتها انتوا الاثنين عم تسمعوا؟ انتوا الاثنين رح تكونوا مسؤولين عن موتي. ميسون، ميسون، لا ميسون، ميسون، ما رح افتح لحتى تعطيني حقي يا انور. ميسون، ميسون افتحي الباب. ميسون، ميسون، ميسون استني، لازم تسمعيني. ميسون شو رح تعملي؟ لا بكفي، اسمعيني شوي. شو رح تعملي؟ ميسون، ميسون لا تعملي هيك. ميسون لا تعملي شيء لو سمحتي، على القليل اسمعيني شوي. شو بدك اعمل؟ شو عم بيصير؟ ميسون، جدو تعال شوف شو اللي عم بيصير هون؟ بكفي، خلص بكفي. ميسون، ميسون لا تعملي بحالك هيك. ميسون استني شوي لو سمحتي، اسمعيني. ما بدي أنور، أنت اليوم عندك الفرصة الأخيرة. شو قلت هلأ؟ أنا بعدني عم أكذب برأيك؟ قلي أنور، أنت مو هيك عم تفكر؟ اعترف إنك أنت اعتديت علي بهديك الليلة، وإلا أنا؟ هلأ أنا؟ أنور يلا وقفها، إذا بصير لها أي شيء شو عم يصير؟ رح نعلق بالمحاكم كلياتنا وما عاد نخلص منها. ووقت يرجع أبوك بكرة كيف بدنا نخبره هيك شيء؟ رح ينفلج لما يعرف بكل هالشيء اللي عم يصير. كل هذا هلأ صار بسبب أنور. ليش ما حدا عم يعمل شيء؟ أنور يلا تصرف. بكفي، أنا جاهز لأعمل شو ما بدك ميسون. قول إنك رح تطلق جوري وتتزوجني، وإنه هالشي رح يصير بأسرع وقت، بس ضمن 12 ساعة اللي رح يجوا. ما رح تقول؟ ما بدك تقول شي؟ ايه خلص رح اقول، اكيد انا مستعد اتزوجك ميسون. ميسون؟ شو صار؟ برافو ميسون، هذا الهجوم الحقيقي. هيك بتكوني هزمتي العدو على الأخير. وهلأ صار دوري لأبدأ أنا. ألو دكتور جوبتا، أنا راجي، عندي شوية شغل معك. أنت منيحة مو؟ أنا أحسن هلأ، بس راسي عم يوجعني ما بعرف ليش. أنوار، الدكتور جوبتا وصل. دكتور تفضل. تفضل معي شوي. مشكلتها انه هي محبطة كتير وتعبانة نفسيا، لهيك انت لازم تدير بالك عليها وما تخليها تتوتر لأي سبب. وفي شغلة كمان، لازم ما تتعرض لأي ضغط هالفترة، وإلا ممكن يصير معها انهيار عصبي خطير. تحملها لتتحسن واعمل اللي بتقلك عنه. أنا لازم أروح بالإذن. إذنك معك. تيتي، أهلا وسهلا. بنتي كيفك؟ شو اللي جابك لهون فجأة؟ قولي لي الأمور بخير؟ لا حبيبتي مو بخير أبدا. سوناري تعبانة ومرضانة كتير، لأنه دكتور قال عندها مشكلة كبيرة وصعبة بالدماغ. كيف؟ وما فيها تتعالج هون أبدا، لازم ناخدها على مومباي. اجيت لحتى اخذك معي، لازم تروحي. جوري شو صار؟ انت فيكي شي؟ الموضوع ما فيني اجي معك هلا لانه واقعة بمشكلة. شو؟ عندي شوية شغل مهم هون، بس انت خدي ماما على مومباي، وإذا احتجتوا لأي شيء ولأي مساعدة فيكن تتصلوا فيني. رح خبر جدو إنه بدكن تروحوا على مومباي لحتى يجهز الترتيبات. إيه؟ ماشي، بس الرحلة وأجار الدكتور وأجار المشفى كمان رح نحتاج مصاري أكيد. أنت ما فيكي تعطينا شوية مصاري؟ لا تاكلي هم هي القصة أبداً يا تيتي، أنا موجودة. استني بس شوي هون، أنا راجعة. إيه استني. شوي هون راجعة. ايه استني. شو هالحكي هاد؟ انت بحاجة مصاري وما اجيتي قلتي لي لإلي وطلبتي من جوري؟ انتو بتعتبروني غريب شي؟ لا لا، بس عامليني تماما مثل ما بتعاملي أنور. نحن عيلة وحدة هون ولازم نساعد بعضنا البعض. عن جد غريب. لا لا لا، هي شوية مصاري خليهم معك، وإذا احتجتي أكثر طلبي مني أنا ولا تترددي، أنا جاهز. هلأ صار فيكي تروحي. يلا. إذا بروح هلأ من غير ما أحكيها رح ينشغل بالها. فيكي تقابليها إذا بتحبي، بس أنت بتعرفي كيف بتفكر جوري منيح. هي ما بيهون عليها إنه حدا يعطي عيلتها مصاري، فلذلك هي ما رح تخليكي تاخديهم. أنا هيك كنت عم فكر، بس إذا بدك تقابليها ما فيها أي مشكلة. لا خلص أنت معك حق. ماشي أنا هلأ لازم روح. شكراً كتير. وفيني أقول شغلة؟ طبعاً. شو ما كانت راجراني، بس أولادها الاثنين كتير مناح. تسلمي. شكراً كتير، بخاطرك. عفواً، وديري بالك على حالك. سيلفي راجي، وين تيتي؟ هلا من شوي راحت، بس لا تشغلي بالك، عطيتها مصاري. ما رح تلحقيها. انت لوين رايحة؟ شفتي تيتا شي؟ راحت من هون. غريب ليش هيك تصرفت؟ حتى ما سألت كيفك أو إذا بدك شي.